الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح الأول من أبريل تطورات هامة. القوات الروسية تحقق تقدمات هامة جدا في عدد من الاتجاهات، إضافة إلى ذلك ضربات قوية للقوات الروسية على طرق الإمداد الأوكرانية وبعض النقاط الانتشار الأخرى. الرجاء أحبائي تابعوا الفيديو حتى النهاية ولا تنسوا الانضمام إلى القناة. كذلك أطلب من حضرتكم دوما تفعيل جرس التنبيهات ومشاركة الفيديو لينضم أصدقائكم إلينا. سنبدأ مباشرة باتجاه نوفوميرخيليفكا من نحر دانياتسك، حيث استطاعت الوحدات الروسية السيطرة على كامل هذه المنطقة الواقعة شمالي البحيرة في شمال بلدة نوفوميرخيليفكا التي كانت منطقة رمادية في اليومين الماضيين. استطاعت الوحدات الروسية السيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون، منطقة بعمق 970 مترا وبعرض 478 مترا. طبعا هذه المنطقة هامة جدا. هذه المنطقة تسمح للقوات الروسية لتطوير هجمات إضافية باتجاه الأجزاء الغربية من الجهة الشمالية على النحو التالي. كذلك تسمح لهم بالتقدم باتجاه قرية باراسكوفيفكا، وبالتالي ضغط روسي كبير متواصل مع التقدم الكبير الذي أحرزته القوات الروسية بالأمس وسيطرت على هذه المنطقة. باتت القوات الأوكرانية يمكن القول ضمن عملية طوق تحاول القوات الروسية إنشاءها في الأجزاء الغربية وتطويق كامل المجموعة الأوكرانية الموجودة ضمن بلدة نوفوميرخيليفكا. إذن القوات الأوكرانية باتت أمام خيارين: إما التراجع والتحصن في باراسكويفكا والتصدي للهجوم الروسي، وإما طبعا التحصن في هذه المنطقة، وإما شن هجمات مضادة لمنع تطويق القوات الأوكرانية. ضغط روسي كبير متواصل في مسعى من القوات الروسية لحسم ملف هذه البلدة أو هذه المدينة. ضغط روسي متواصل للسيطرة على عدة طرق هامة في اتجاه كوستانتينيفكا يسمح للقوات الروسية في حال تقدمت وسيطرت هنا البدء بمعركة كوستانتينيفكا التي تسمح بالتوجه باتجاه عدة طرق وليس فقط طريق واحدة. لذلك ضغط كبير من قبل القوات الروسية وتصدي أكبر من قبل القوات الأوكرانية في مسعى منها لمنع سقوط نوفوميرخيليفكا بأيدي القوات الروسية. أما فيما يتعلق أحبائي باتجاه بيرفوميسكي وفوديان، فهنا كان التقدم الهام واللافت. فوديان طبعا تبقت هذه الأجزاء الغربية منها كانت تحت سيطرة القوات الأوكرانية. طبعا كانت محسوبة ضمن قطاع بيرفوميسكي أو جبهة بيرفوميسكي، حيث كانت تخوض القوات الروسية معارك هجومية. استطاعت الوحدات الروسية نتيجة الضغط التقدم بعمق 850 مترا على طول هذا الشارع وبعرض تقريبا 550 مترا والسيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. طبعا يوجد بعض المنازل في هذه الأجزاء هنا كما تلاحظون تتبع إداريا لفوديان، وبالتالي لا يمكن القول أن الروس سيطروا على بلدة فوديان بشكل كامل، وبالتالي تستمر المعارك بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية. تلاحظون مدى تشابه الطبيعة، مدى تشابه الخطط، مدى تشابه الأسلوب في كافة هذه المناطق مع بعضها البعض. القوات الروسية تحاول القيام بنفس الأمر، تحاول السيطرة على الأجزاء الأخيرة من فوديان، كذلك تحاول مواصلة الاشتباكات والسيطرة على ما تبقى من بيرفوميسكي. تبقى نحو ما يصل إلى أقصاه 1.5 كيلومتر للسيطرة على كامل بيرفوميسكي. تحتاج القوات الروسية للوصول إلى هنا للسيطرة على كامل البلدة. طبعا معارك ضخمة بعد سيطرة القوات الروسية وتراجع القوات الأوكرانية في الأيام الماضية على هذه المنطقة كما تشاهدون، وبالتالي تحاول أيضا القوات الروسية تطوير هجمات إضافية باتجاه القرية الأخيرة عند هذا الخط هي قرية نيتايلوفي. إضافة إلى ذلك أحبائي تحاول القوات الروسية في نفس الوقت تطوير هجمات انطلاقا من محيط تونينكي تضغط على القوات الأوكرانية الموجودة ضمن كامل هذه المنطقة في مسعى منها للسيطرة عليها والضغط باتجاه هاتين البلدتين الهامتين أومانسكي وياسنوبروديفكا. احفظوهما جيدا. القوات الروسية تحاول السيطرة على هذه المناطق، السيطرة على طريق إمداد للقوات الأوكرانية من هذا الاتجاه، وأيضا يسهل تقدمها باتجاه سيليدوفي الهامة جدا. لذلك هذه هي خريطة أو محاولة تقدم القوات الروسية في هذه الاتجاهات. بالتزامن مع ذلك أحبائي القوات الروسية تواصل عملياتها العسكرية، تحاول السيطرة والتقدم في اتجاه يوريفكا. أيضا نفس المبدأ نفس الفكرة،
بهذا الاتجاه تحاول القوات الروسية التقدم على طول هذه الخطوط الصفراء باتجاه الغرب. أما فيما يتعلق باتجاه باخموت، سأعود لاحقا إلى أفدييفكا، استطاعت الوحدات الروسية التقدم والاقتراب أكثر من الضاحية الشرقية لشازيفيار. الوحدات الروسية سيطرت على هذه التحصينات الأوكرانية كما تشاهدونها بالخطوط الزرقاء، طبعا سيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري واقتربت أكثر من الضاحية الشرقية لشازيفيار. هذه هي الضاحية الشرقية، اقتربت من إحدى النقاط 808 أمتار، ومن هذه المنطقة أو هذا الاتجاه 1100 متر، وبالتالي القوات الروسية تضغط أكثر فأكثر وتقترب أكثر فأكثر من الضاحية الشرقية، وكلما اقتربت كلما اشتدت المعارك. لذلك ننتظر هل سيحاول الأوكران التحصن ضمن هذه المنطقة. طبعا هذه المنطقة حديثة، أبنيتها جديدة، وبالتالي بعضها شاهق، وبالتالي يمكن للقوات الأوكرانية التحصن بها ومقاومة أي هجوم روسي. ولكن لننتظر ما الذي سيحصل، هل سيكون هناك مقاومة أوكرانية أم ستتراجع نتيجة الضربات الروسية المستمرة منذ أسابيع في مسعى منها كما قلت لكم لتشريح الدفاعات الأوكرانية، لتدمير التحصينات الأوكرانية كي لا تتمكن القوات الأوكرانية من صد أي هجوم روسي. أما فيما يتعلق باتجاه إيفانيفسكي فالمعارك مستمرة في المحيط، كذلك تستمر الاشتباكات في وسط بودانيفكا. أما فيما يتعلق باتجاه كليشيفكا وأندرييفكا فتستمر الاشتباكات في هذه المنطقة في مسعى من القوات الروسية للتقدم والضغط أكثر على مواقع القوات الأوكرانية. بالعودة إلى أفدييفكا أحبائي، القوات الروسية تواصل عملياتها العسكرية، تواصل الضغط على القوات الأوكرانية باتجاه بيرديتشي وسمينيفكا، ولكن دون أن يكون هناك أي تقدم. طبعا الأمر معقد قليلا لأن كل يوم هناك تقدم في مكان معين في جبهات مختلفة، وبالتالي لا أحد يلاحظ الكم الهائل. عليكم أن تراكموا أحبائي مجموعات هذه التقدم طوال هذه الأيام كي يمكن تستخلصوا النتيجة أن القوات الروسية تتقدم بشكل متقطع، بشكل أحيانا مستمر، وأحيانا هذه التقدمات تساعد على الوصول إلى مساحة كبرى والسيطرة على غالبية البلدة أو القرية، وبالتالي هكذا تجري الأمور. إضافة لكل ذلك أحبائي، كان هناك ضربة قوية للقوات الروسية باتجاه محيط باخموت باتجاه كراماتورسك، وباتجاه دروزيفكا تم استهداف هذا المبنى هنا كما تشاهدون، هذا هو المبنى المستهدف. إضافة إلى ذلك كان هناك ضربة هامة باتجاه محور زابوروجي، استطاعت القوات الجوية الروسية تدمير جسر يربط بين أقسام مدينة ليوبول. في هذه المنطقة تم تدمير هذا الجسر، طبعا جسر هام للإمدادات الأوكرانية بين الأجزاء الشرقية والغربية. وكما قلت لكم سابقا، لاحظوا القوات الروسية تقدمت في الشهر المنصرم في هذه المنطقة، سيطرت عليها طبعا، وفي هذه المنطقة تحديدا خلال الأسبوعين الماضيين تم السيطرة على هذه المناطق، وبالتالي قد يكون هناك تمهيد لعملية قادمة بهذه الاتجاهات مع هذا التزامن مع هذه الضربات الجوية للقوات الروسية. كذلك قلت لكم بالأمس وأشرت لكم أن القوات الروسية تحسن موقعها في اتجاه محور جنوبي دانياتسك. هل سيكون هناك هجوم متزامن من اتجاه محور دانياتسك ومن هذه المحاور؟ لا أحد يعلم، أو ننتظر ما الذي قد يحصل. أما فيما يتعلق بالمعارك في خطوط الأمامية في روبوتيني ومحيط فيربوفي، تستمر المعارك تحديدا في محيط فيربوفي، هناك معارك قوية. ننتظر مزيدا من الإيضاحات حول أي تقدم روسي في هذا الاتجاه. إضافة لكل ذلك تستمر الضربات الروسية على المناطق الأوكرانية تحديدا في اتجاه خاركيف وسومي لمنع القوات الأوكرانية من استعادة الزخم لمهاجمة القوات الروسية ولمهاجمة الأراضي الروسية في بلغوراد وفي كورسك. أحبائي، طبعا أريد أن أشكركم دوما على كامل محبتكم وثقتكم ودعمكم وقتكم الثمين لمشاهدة هذه القناة. طبعا أعيد وأجدد لمن يرغب أو لمن طلب مشاهدة المقاطعات، هذه المقاطعة دانياتسك المتبقي باللون الأصفر لسيطرة القوات الروسية بشكل كامل عليها، هذا المتبقي في خيرسون وفي زابوروجي لتسيطر القوات الروسية عليها. أما لونسك هناك مساحة صغيرة طبعا لن ترى بالعين المجردة، سأقرب الصورة، هذه هي. إذن هذا كان كل شيء حتى صباح اليوم، إلى اللقاء.